Alors, la vidéo ديال اليوم غادي نشوفوا فيها ان شاء الله comment se fait او شنو هي l'importance de la méiose et aussi de la fécondation dans la diversité des caractères héréditaires. نفهمك هذه الجملة. كتشوفوا بأن le même papa et la même maman, c'est-à-dire le papa produit les mêmes spermatozoïdes الحيوي المنوي ولا maman produit les mêmes ovules ورغم ذلك كل مرة كيتولد لينا الطفل في شكل فحنايا ما كنشبهوش لخوتنا عندنا دي كاركتير ديفيرون على بعضياتنا. دونك علاش انطلاقا ميم سبرماتوزويد و ميم اوفول يعني ديال لي ميم بارو ولكن كل مرة كنحصلوا على الطفل بدي كاركتير qui sont différents. Alors هنا في الحقيقة راه كل مرة ما كيتنتجش même spermatozoïde وما كيتنتجش ان سبرم ماشي كل مرة كيتنتجوا دي سبرماتوزويد qui portent la même information génétique. Pas du tout. كل مرة كيتنتجوا دي سبرماتوزويد qui portent de information génétique diversifiée مختلفة. La même chose بالنسبة l'ovule chez la femme حتى هي كل مرة غادي تنتج des ovules qui portent information génétique مختلفين. داكشي علاش كل مرة كنحصلوا على des enfants avec des caractères qui sont différents. Donc شكون اللي كيخلي ان هاد les deux cellules ديالنا spermatozoïde ou l'ovule qui contiennent كل مرة des informations génétiques différentes même si راهم منحدرين من نفس l'individu فالمسؤول عليهم جوج ديال les phénomènes اللي هي la méiose et la fécondation. اجي نشوفوا لا ميوز شنو هما لي فينومين اللي كيطراو فيها باش كيأديو كي انترين لا ديفيرسيتي ديال لافورماسيون جينيتيك. فاول فينومين عندنا كيطرا لينا durant la méiose c'est le brassage intrachromosomique qu'on appelle aussi crossing over. alors نعطيك مثال par exemple ناخذوا لا سيلول ديالنا هي هذه qui comporte deux chromosomes ها الكروموزوم الاول الكروموزوم الثاني. Il a pris tout عقلي كنقولوا بان les chromosomes ils portent le même gène mais pas les mêmes allèles. يعني الا كان في هاد الطريف هادي عندي جين ديال لا كولور دي زيو حتى هنا عندي لا كولور دي زيو مي يقدر يكون هنايا نوار كولور نوار وهنايا مثلا كولور مارون باغ اكزومبل فناخذو. دونك عندنا هنا دي زيو نوار باغ اكزومبل وهنايا دي زيو مارون. واللي ما فهمش هاد القضيه اللي قلت ماتنو يرجع الفيديوهات اللي قبل. هنايا في هاد البليصه في الكروموزوم عاوتاني عندي ان اوتر جين. دونك غنهضر لك على جوج ديال لي جين باش تفهمني مزيان. عندي ان اوتر جين ديالاش هاد لو جين هذا ناخذو مثال باغ اكزومبل لا طاي ديال لو ني. عندي هنايا ان ني بوتي نويف صغيور وعندي هنايا ان غران ني. دونك غران ني هنا عندي دابا جوج ديال لي كاركتير لا كولور دي زيو اي لا طاي ديال لو ني. alors la cellule mère ديالنا هادي دونك هادي سي لا cellule mère. Au niveau des organes génitaux, يعني اللي هما الخصيتين les testicules et aussi هذا بالنسبة للhomme et les organes génitaux de la femme ce sont les ovaires. La cellule mère اللي داخل عندهم دابا elle va subir la méiose pour produire les gamètes الأمشاج اللي هما les cellules sexuelles. Donc elle va subir la méiose. Alors شنو غيوقع لينا هنايا؟ أول حاجة قلنا la cellule mère قبل ما تدخل لا ميوز elle doit d'abord passer par l'interphase. و l'interphase شنو كيوقع فيها on aura le dédoublement ديال les chromosomes. دونك انا باش ما نبقاش نكتب بزاف les yeux noirs نرسم grand N les yeux marrons نرسم لهم grand M marron le nez petit نرمز ليه grand P و le nez grand نرسم ليه grand G. خديت les initiales ديال les caractères ديالي. Alors, durant l'interphase, la cellule dialna, elle va dédoubler ses chromosomes. Chaque chromosome redouble raso. Ou bien sûr, il se lie par un centromère. Et شنو عندي أنا في les chromosomes ديالي عندي نديرهم كلهم في جهة واحدة وغتفهموني من بعد. Donc عندي هنايا les yeux noirs et un petit nez. ومي كيدوبل on obtient la même chromatide, ils sont pareils. Même ADN, même information génétique. Donc, حتى هذا غيكون فيه les yeux noirs ou un nez petit. تاني شنو فيه des yeux marrons et un nez grand. وهنايا la même chose marron ou un grand nez. ها هو دابا دازت لا سيلول من الانترفاز من بعد غادي تدخل لنا دابا لا ميوز. الوغ من غادي تدخل لا ميوز كطرا لنا واحد الظاهره بالضبط في لا ديفيزيون ايكواسيونيل وبالضبط
pendant la prophase 1. وعقل دابا كل phénomène امتى كيطرا نعطيك deux phénomènes عقل شنو امتى كيطراو. La prophase 1 c'est-à-dire la prophase de la division réductionnelle الاولى réductionnelle. alors في la prophase 1 شنو كيوقع لنا راه كنا شفناها في l'animation كنشوفوا بان لي كروموزوم هومولوج واحد تيجي حدا الاخر دونك هاد لي كروموزوم هومولوج تيجيو حدا بعضياتهم و يفورم سكون ابل دي تيتراد شي كامل شفناه في l'animation ومن كيقتربوا حدا بعضياتهم ها الكروموزوم دوبل الاول والكروموزوم دوبل الثاني هذاك الاقتراب مع بعضياتهم il va entraîner les changements de petits fragments entre eux كل واحد غيتبادلوا مع بعضياتهم طريفات فشنو تيوقع دونك فوسط من لا سيلول ديالي هذا كيتلوى وهذا تا هو بحال كيتحطوا لي فيلامون على بعضياتهم وعندنا هنايا هادو لي سنترومير دونك هنايا عندي لي جين ديالي هما هادوك هنا شنو عندي ان وها الكماله ديالو هنا بي وهذا عندي هنايا غران تيم وها الكماله ديالو هنا غران جي هنا عندي لا ميم شوز غران تيم غران جي دونك هاد لي تيتراد من كيحطوا لي فيلامون على بعضياتهم فكيطرا لنا هنايا ان شونجمون دو بوتي فراغمون entre les deux chromosomes homologues غير لي زومولوج مع بعضياتهم فا لا فان qu'est-ce que je vais obtenir اشنو تيوقع كيتقطع هاد الطريف وكيلصق هذا مع هذا كيلصق هذا مع هذا باسكو لي فيلامون سون تري فان كيقدروا يتقطعوا وتلصقوا ديك الساعه فدونك هذا ما تقاش اشنو بقى فيه ان بي ولكن هذا شنو ولا فيه ان ودابا هذا تقطع وهذا غيلصق مع هذا ولا ان مع جي دونك هي ان وهي جي والثاني اشنو ولا فيه غران تام هذا تقطع وغيتلصق مع هذا ولا فيه غران تام غران بي وهم هذا ما طرا ليه حتى شي حاجه il reste intact في grand M grand G. Alors qu'est-ce qu'on remarque à la fin après d'abord prophase 1 راكم عارفين la continuité ديال les étapes غادي تجي الميتافاز 1 fin ils vont se déposer au milieu à l'équateur de la cellule غتجي l'anaphase 1 اشنو غيوقع هذا غادي يكحاز وهذا غادي يكحاز vers les deux pôles de la cellule sans la séparation ou sans la fissure ديال les centromères donc هادشي pendant l'anaphase 1 et donc pendant la télophase 1 اشنو غادي يوقع دابا انا كنشرح لك لي ديتاي من بعد نعطيك لو شيما اللي كيتحط في الامتحان من بعد في لا تيلوفاز اشنو غادي يوقع اون اورا دو سيلول في كل وحده غيكون عندها ان كروموزوم نخليهم بحال هكا باش ما تدوخوش هذا يكون في غران تان بوتي بي و غران تان غران جي والثاني يكون في غران تان بوتي بي غران تام غران جي دونك هادي في تيلوفاز 1 على فان في تيلوفاز 2 بغيت انا نحرق المراحل شويه باش ما نبقاوش نتعطلوا بزاف دونك لي زيتاب راه حنا شفناهم في تيلوفاز 2 قلنا شنو غادي يوقع كل وحده غتقسم لدو سيلول غيكون عندي لا فيسور ديال سنترومير وغادي يجي عندي ان كروموزوم هنا ان اوتر هنايا اي لا ميم شوز ايسي اي دونك هاد الكروموزوم واحد غيكون فيه ان بي والاخر يكون فيه ان جي وهذا غيكون فيه ام مع بي والاخر يكون فيه ام مع جي دونك هادو هما لي غاميت الا كنا دابا كنهضروا عن شيلوم غيتحولوا لدي سبرماتوزويد حيوانات منويه ولا كنا عند لا فام غيتحولوا لدي زوفول الوغ غادي نشوفوا لي غاميت دابا اللي حصلنا عليهم لي غاميت اللي حصلنا عليهم اما ان سبرماتوزويد يبورت لو كاركتير ديالاش ديال دي زيو نوار ou P يعني un petit nez ou la spermatozoïde واحد اخر شنو فيه des yeux noirs et un grand nez ou là des yeux marrons ou un petit nez ou la spermatozoïde الاخر غيكون فيه des yeux marrons avec un grand nez donc كتلاحظوا des caractères différents وعلى حسب اش من spermatozoïde اللي غيدير la fécondation مع l'ovule فديك الساعه on obtiendra ان بيبي ان فيتوس اما يكون عنده عينين كحلين ونيف صغير ولا عينين كحلين ونيف كبير ولا عينين قهويين ونيف صغير او لا عينين قهويين ونيف كبير دونك هذا غير مثالين مثال ديال دو كاركتير فكتلاحظوا بان لي سبرماتوزويد ne portent pas les mêmes allèles ils portent les mêmes gènes راه كنهضر على لا couleur des yeux ولا taille ديال لو ني mais pas les mêmes
زلال. فهداك الشيء علاش كل مره كيخرج لنا الطفل في شكل، لان لي سبرماتوزويد غراس ا لا ميوز اللي كتخلط لينا كيفيد لو بغاساج هو التخليط، كيفيد لو بغاساج ديال لي زالال مع بعضياتهم، فاون اوبتيان ا شاك فوا دي سبرماتوزويد فيهم دي كاركتير مختلفين، فكنحصلوا على ديفيرسيتي في لانفورماسيون جينيتيك. ديفيرسيتي كنقصدوا بها تنوع، وإلا عندي تنوع في لانفورماسيون جينيتيك اوتوماتيكمون عندي تنوع في لو كاركتير. فلو شيما اللي قلت لكم اللي كيتحط كوم كيستيون في لي زيكزارسيس في ليكزامان ناسيونال حتى في لي كونترول، كيقول لكم عطيونا ان شيما كي اكسبليك او لا كي انتربريت لو براساج انترا كروموزوميك، فكتاخد لي دو جين ديالك تترسم بحال هكا جوج خطوط هادو سا ريبريزونت لي كروموزوم، كتحط لي دو جين ديالك. ناخذ الحاله ديالنا عندنا مثلا ان بي وعندنا ام جي باغ اكزومبل. دوزيام شيما شنو تنرسم بان لي كروموزوم ديالي سو سون دي دوبلي، ورد البال هنا دي دوبلي ماشي تشد هذا وتكتبو هنا وتشد هذا وتكتبو هنا، لا كل واحد كيدوبل ان بي وهذا ان بي، هذا ام جي وهذا ام جي. من بعد troisième étape اللي كنرسم كنبين لو براساج انترا كروموزوميك او لا كروسين اوفر، فكتبين هذا كتكروازي هاد الجوج والفوقاني والاخراني كاع كتخليهم انتاكت، كتعاود تكتب لي زاليل ديالك ان و بي دابا ولات لتحت، ام و جي دابا ولا الفوق، والتحتاني ما كيتقاش. دابا على اخر حاجه كتوقع لنا كنخلي هاد الفوقاني والتحتاني انتاكت اللي ما تقاسوش، بينما باغ كونطخ هاد الوسطانيين دونك شنو غيولي، هذا يولي فيه ان جي وهادو غيولي فيه ام بي. فكنقولوا هادو سو سون دي غاميت بارونتو او لا دي كاركتير بارونتو يعني ديال الابوين الاصليين اللي كانوا عند الابوين. باغ كونطخ هادو بجوج كنسميوهم دي غاميت ريكومبيني يعني جديدي التركيب، يلاه تركبوا جدادين. دونك هادو دي غاميت بارونتو وهادو دي غاميت ريكومبيني.